هي رحله حلوه حلوه حلوه. واحد طالب طالب يلا بينا. لا المعرض انسحاب وصلت بني سويف. أسوان 2-1 النتيجة. لسه ما تحلتش موضوع التليفون. خلصانة بس هو مش كابتن صح كده. الاول نشوف البتاع ده الساعه كام كده. طيب ايه ايوه كده هيكون من قلبي يعني ممكن واحد يقعد خلاص كويس كويس واحد كويس. لا والله ما فيش براحه. عبد الله 6 14 دقيقه 6 قدامك 14 دقيقه الساعه. هنلعب رسول بأسبوع.